سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي هاد la vidéo نتوما كتشاهدوا تكونوا على خير. عواشر مباركه، الله يدخل علينا هاد الشهر الكريم بالصحة والعافية وطولة العمر. اليوم بغيت نشارك معكم التقديه ديالي ديال رمضان. كنتمنى هاد la vidéo يكون خفيف ظريف عليكم. وهنا غادي نبدا معكم باول حاجة. خديت هاد القريعات ديال العطريه، الصراحة كانوا خاصيني وخديت هاد الشكل. فيهم تسعود ديال القراعي، كيجيو على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. صراحة عجبوني، يعني كبارين وفي نفس الوقت كتارين، يعني فيهم 9 جاوني حسن. المهم كانوا صراحة خاصيني وخديتهم. وهنا بغيت نشارك معكم هاد الاله ديال بانيني، حتى هي كانت خاصاني، يعني كانت عندي وحده غير صغيرة وخديت هادي. بالنسبة لهادوك ديال القوام خديتهم ب 3600، هذا هو الثمن ديالهم، يعني ساومتهم قبل ما ناخذهم. وهادي خديت بانيني شوية حيت ديك اللي كانت عندي صراحة غير صغيرة، وهذه زوينة عجبتني حيتاش كبيرة وفي نفس الوقت شوية. وحتى هاد الماركة ديال المانيا راه زوينة، راه واخداها في الهاشوار، كنت شاركتها معكم، صراحة كانت زوينة. وهنا خديت واحد ال moule ديال الكيك، كان الصراحة حتى هو خاصني وخديته. يعني خديت في هاد les moules خديت داك الصغير، وهذا واحد ال bol حتى هو خديته. الصراحة كانوا دايرين فيهم promotion في مرجان، خديتهم بشي 25 درهم. المهم كنت كنلقاهم بكذا و30 درهم. وهنايا عندي حك ديال الحليب ديال نيدو، حتى هو تقريبا خديته بشي 4000 وشي حاجة، ما عقلت صراحة حيت كان داخل في وسط المقديه ما عقلتش عليه. وهنا خديت pain de mie، خديت complet وخديت واحد عادي، يعني البنات كيبغيو عادي وانا كنبغي complet. وهذا لقيت هاد 3 ديال الصابون ديال الماعن، لقيتهم ب3 تقريبا تما في مرجان دايرين شي 23 درهم على ما اظن، ما عقلتش صراحة بالضبط شحال دايرين. وهنا خديت هاد البواطه ديال الفرماج اللي فيها 64 حبه. وهنا خديت هاد الحكاك ديال الطون، هذا طام فيه 3 ديال العلب. وخديت طون شكل اخر. المهم بغيت ننوع حتى هاد الطون راه صراحة زوين مجرباه. وهنا خديت واحد الكره ديال الفرماج، هنا راه فايته انا فيها 900 غرام، هنا تقريبا راه جاية الكيلو. هذه خديتها ب 70 درهم. وهنا مايزينا الثمن ديالها راه باين دايرة شي 160. وهنا خديت ال flan، خديته بزاف ديال النكهات، خديت الرايب وخديت ال flan ديال الشوكولات، خديته ديال ال fraise، وفي نفس الوقت خديت ديال الكراميل. وهنايا الخمارات اللي ضروري ما كيخطاوش. المهم انا خديت الصراحة غير داكشي، يعني خديت غير داكشي اللي غادي نحتاج، يعني غير الضروريات. هنايا الزا يعني السكر بالنكهه ديال ال vanille. وهنايا خديت ساندويتش ديال هاد الهامبرغر، صراحة ما لقيتش ديال الشيدار، هذاك ال orange كيكون صراحة زوين، ولكن لقيت غير هذا وخديته. وهنا خديت سنيده، هادي 2 كيلو. وهنايا واحد القرعة ديال البالبي، يعني قدينا حتى مع المقديه، ماشي لرمضان وانما غير منين كان جبت المقديه، يعني حتى هي شاركتها معكم، يعني داكشي اللي تقديت. وهنايا خديت sauce algérienne، هذا تقريبا داير شي تقريبا شي 30 درهم. وخديت ستار هذيك الحار اللي ما كنستغناش عليها. وهنايا عندي قرعه ديال الخل، وعندي يعني عندي الخمارات. وهنايا خديت كنور ديال الثومه، وخديت ديال الزعفران، وخديت ديال الحوت. وهنا خديت الدقيق. يعني انا كناخذ غير هذا القياس، ما كنبغيش ما كناخذش خنشه كبيرة يعني حتى كتسالي وكنعاود نجيب واحدة اخرى. خديت هذه ديال الفرص، وخديت هنا بيدو ديال الزيت كنوري لكم راني عمرت منه، يعني القرعة اللي كنحط حدايا. وهنايا خديت اتاي. وهنا خديت كيلو ديال الفينو، يعني حيت اغلبية كنعجن القمح ديال الدار، يعني خديت غير كيلو فاش يخصني، يعني كنبغي غير المسمن ولا البيتزا ولا شي حاجة كنحتاجو كناخذ غير القياس اللي بغيت. وهنا كنوريكم فرماج ديال الموتزاريلا. خديت هذه ب70 درهم فيها كيلو. وخديت هنايا هاد الزبدة تنحتاجها حتى هي غير بحال هكا المسمن، كتعجبني كتورقو مزيان وصافي. وهنايا خديت القوام ديال الحريره. خديت هنايا الزعفران حيت كنخدم حتى بالزعفران العادي. وهنايا خديت الشعرية ديال الروز مازال الصراحة كانت عندي. وهنا حتى القوام كان باقي عندي فيه، ولكن زدت كل حاجة منها نص رابعه بحال البزار ونص رابعه سكينجبير حتى هو خديت منه نص رابعه، العدس هنايا رابعه. يعني ما كنديرش الحريره حمراء بزاف حيت الصراحة غير انا بوحدي في الدار اللي كنشربها وما كنبغيش نشربها يوميا. يعني خديت القياس من يعني الحماص من القوام ديال التبزيره. هنا خديت الشعرية، خديت التحميره، يعني داكشي الضروري. وهنا خديت القمح ديال الشعير، وخديت الشوفان حتى هو بحال هكا الحريره. وهنا خديت هاد الجبن. صراحة كنت كنقلب على الحك الكبير كيكون اقتصادي وضروري كنحتاجوه في رمضان، يعني كيكون حسن من هاد الجبن هكا، ولكن ما لقيتش قلت نقضي بهذا حتى الا لقيته ان شاء الله وناخذه. المهم بالنسبة لهاد المقضيه اغلبيتها ديال مرجان، ولكن بحال القوام وهذاك الشيء التبزيره الاخرى يعني خديته غير من الهري. وكانت هذه هي التقضيه ديالي ديال رمضان. الصراحة انا هنا حتى صورت وكان مونطي في la vidéo، عاد فكرت بلي واحد السليفات كنت خديتهم حتى هما زوينين ما شاركتهمش معكم، يعني حتى لدابا عاد باش تفكرت بلي راه ما حطيتهمش. المهم كانت هذه هي المقضيه ديالي ديال اليوم مع ديك الاثمنه، وتبارك الله راه كلشي تزاد في الاثمنه، ماشي بحال كيف كان دابا، راه كلشي غالي كلشي مزيود فيه. الله يدير لي فيها الخير، ورمضان كريم ان شاء الله يدخلوا عليكم. وكان هذا هو la vidéo ديالي ديال اليوم، كنتمنى يكون خفيف ظريف عليكم، وان شاء الله نشوفكم في فيديو اخر. وبغيت نشارك معكم يعني هاد المشتريات غير باش نتقاسم معكم الاثمنه، ويعني اي واحد باغي يتقدى ياخذ فكرة كيف كناخذوا فكرة من بعضياتنا. شكرا لكم على المتابعة.